السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا سنقوم بتتمة الدرس الخامس La médiatrice d'un segment inégalité triangulaire. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم ماتبيوف رياضيات الدولي. إذا اليوم سنتمم درسنا الخامس للسنة الأولى إعدادي لمتتبعي سلك دولي. اذا درسنا الخامس كنا شفنا لا ميدياتريس دان سيغمون وسيت قطعه، شفنا في لا ديفينيسيون، شفنا بروبريتي. اذا بقات لينا غادي نمشيو لا دوزيام بارتي، غنشوفوا الانيغاليتي تريونغولير. غادي نشوفوا انيغاليتي تريونغولير، غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا سي ا بي et C sont 3 points. D'accord? Quelconque alors AB plus BC est supérieur à AC. D'accord? Alors, cas d'inégalité. Dans un triangle, la somme des longueurs de deux côtés est supérieure à la longueur du troisième côté. D'accord. Si ABC sont 3 points quelconques, alors AB plus BC supérieur à AC. قال لك 3 نقط كيف ما كانوا. إذا درنا AB plus BC كيعطيونا المجموع ديالهم أكبر من AC. يعني cas d'inégalité dans un triangle la somme des longueurs de deux côtés. يعني في واحد المثلث مجموع ديال جوج أضلاع من المثلث كيكونوا اكبر من الضلع الاخر الثالث اللي بقى فيه. مثلث عنده 3 اضلاع، الا جمعنا جوج اضلاع كيكونوا كبر، المجموع ديالهم كيكون كبر من الضلع الثالث. يعني في هذه الحاله هذه يمكن لينا نرسموا مثلث. يعني الانيغاليتي تريونغولير سي المتفاوته المثلثيه. حنايا من هنايا غادي نعرفوا، حنايا ماشي ضروري يعطيونا نرسموا نشوفوا واش غادي يجينا مثلث او لا. حنايا غادي نحسبوا المجموع ديال جوج الاضلاع جاونا كبر من الضلع الثالث، يعني راه يمكن لينا نرسموا مثلث. غادي ناخذ واحد بتيت اكزامبل. Petit exemple, par exemple AB égale 3 cm ou BC égale 4 cm. On a AC égale 4 cm. مثلا هذا exemple. مازال غادي نشوفوا دي زيكزارسيس دابليكاسيون فيها غادي تفهموا اكثر. يعني هنايا عندنا 3 بوين، عندنا هنا 3 اضلاع، عندنا ا بي 3 سنتيمتر، بي سي 4 سنتيمتر، ا سي 4 سنتيمتر. هنايا غادي نشوفوا واش غادي نعرفوا اننا واش غادي نقدروا نرسموا مثلث او لا. كيفاش غادي نديروا؟ غادي ناخذوا اول حاجه ا بي بلس بي سي اللي هي 3 سنتيمتر بلس 4. 3 بلس 4 سي 7 و 7 راها بلس اي سوبيريور كو 4. داكوغ، 3 زائد 4 7 و 7 راها اكبر من 4. في هذه الحاله يمكن لينا نرسموا، لكن حنايا ماشي غير حاله واحده، خصنا نجربوهم بثلاثه. دابا حنا جربنا هذا وهذا، دابا غادي نجربوا هذا وهذا. بي سي بلس ا سي 4 بلس 4 سي 8. 8 est supérieur à 3. اخر حاله اللي هي ا بي بلس ا سي. ا بي بلس ا سي اللي هي 3 بلس 4 نفس الحاجه 7 و 7 سي سوبيريور دو 4. داكوغ، هنايا الحالات بثلاثه عندنا المجموع ديال جوج الاضلاع اكبر من الضلع الثالث. يعني هنا في هذه الحاله يمكن لنا نرسموا مثلث. هانتوما نطبقوا على ارض الواقع. غادي ناخذوا اول واحد عندنا فيه 3 سنتيمتر. ندير لكم هكا. عندنا 3 سنتيمتر. فوالا 3. Voilà, 3 cm, c'est A, B.
خدينا الضلع الاول درنا فيه 3 سنتيمتر. الضلع الثاني الا لاحظتوا عندنا بي سي 4 سنتيمتر و ا سي 4 سنتيمتر، يعني هذا راه مثلث متساوي الساقين. يعني غادي ناخذ البيكار ديالنا، غادي نعبروا، عندنا بيكار، ها هو بيكار، غادي ناخذ المسطره، فوالا غادي نعبروا 4 سنتيمتر. هيا حطوا 4 ici ونحطوا هذا حد عند 0. داكوغ، هاو بيكار فيه 4 سنتيمتر. غادي نمشيو نحطوا في الاول في بي كوم سا، ونحطوا هذا الثاني في ا كوم سا. اذا غادي يعطينا ها هو ici كوم سا اي كوم سا. هذا فيه 4 سنتيمتر وهذا فيه 4 سنتيمتر. داكوغ، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. هنا شفنا الكا دينيغاليتي، يعني ديال الاضلاع ما كيتساواوش، يعني المجموع ديالهم ما كيتساويش مع الاخر. دابا غادي نشوفوا واحد الكا ديغاليتي. غادي نبداو نشوفوا الاول. عندنا كا ديغاليتي، يعني في حاله تساوي. كا ديغاليتي، فوالا. ناخذ واحد بتيت بروبريتي. D'accord. عندنا si un point B appartient au segment AC. قالك في حالة عندنا واحد النقطة B اللي كتنتمي للقطعة AC، alors AB plus BC égale AC. يلا ناخذ قطعة AB. فوالا ناخذ قطعة AC. فوالا قطعة AC و B appartient au segment، يعني ماشي ضروري تجي في الوسط، تجي هنا مثلا، هنا فيما بغيتو. حنا ناخذوها هنا B، ماشي ضروري تكون هي منتصف القطعه، في مكان مهم انها كتنتمي للقطعه. B appartient au segment AC، يعني في هذه الحاله هذه شوفوا AB شحال فيها من سنتيمتر، 3,2. عندنا AB égale 3,2 وعندنا BC 5,3. إلا جمعنا هاد الجوج غادي يعطيونا هما AC. باينه هذه قاعده باينه، غتعطيونا 8,6. داكوغ، 8,5. AB plus BC اللي هي 3,2 plus 5,3. c'est 3 plus 2 c'est 5, 5 plus 3 c'est 8. c'est 8,5. يعني AB plus BC égale AC. هنايا ميمكنش نرسمو مثلث، هنايا كيعطيونا لي بوين الينيي، يعني في نفس القطعه. فهمتوا؟ اذا غادي نمشيو واحد البروبريتي ريسيبروك باش تبقاو عاقلين مزيان. كتبوا واحد لا بروبريتي réciproque. Si A, B et C sont 3 points tels que AB plus BC égale AC, alors le point B appartient au segment AC. يعني ملي كيكون مجموع
ديال واحد جوج الاضلاع كيساوي الضلع الثالث، يعني راه ماشي مثلث، كيكونوا كيجيو في نفس القطعه، كيجيو في نفس القطعه. في حال الحاله هذه اللي شفنا. غومارك، واحد لا غومارك، B n'est pas nécessairement le milieu de AC. كيف ما قلت لكم هنا B ماشي ضروري تكون الوسط، ماشي ضروري تكون هي منتصف القطعه. فيما جات هنا، جات هنا، جات هنا، ماشي ضروري تكون هي منتصف القطعه. الاهم في هذا الشيء هو ان ا ب ملي نجمعوها مع بي سي كتساوي لنا ا سي، يعني راه ما يمكنش هنا في هذه الحاله نرسموا مثلث. هنا كيسالي لنا الكور ديال انيغاليتي تريونغولير. غادي نتلاقاو ان شاء الله في لا ترويزيام بارتي اكزرسيس اي ابليكاسيون باش تطبقوا اكثر هادشي اللي شفنا اليوم في هذا لو كور 5 وتفهموا اكثر. وفقكم الله، والى فيديو اخر ان شاء الله. تكونوا فهمتوا مزيان وبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.